السلام عليكم احبتي في الله، مرحبا بكم في هذا الفيديو. ان شاء الله نلقاكم بتمام الصحة والعافية. غادي نقدم لكم البنات هاد الفطائر اللي بدون فرن وبدون قلي، كيجيو الصراحة محمرين وزويونين. وبالنسبة للحشوه لكم الاختيار اللي حبيتوا البنات تعمروا به، عمروا اللي متوفر عندكم في المنزل. راه البنات مثلا كتقول لي بحال هكا الاخوات في الواتساب كيقول لك سعداتك كديري هاد الشهيوات ولا هذاك سمعه، كاينه هاد الازمة وهكا. راه البنات راه ماشي دائما كندير هاد الشيء، راه مرة الحمد لله كل واحد والمستطاع ديالو وكل شيء. ولكن البنات ماشي دائما انا كندير هاد الشهيوات اولا كيقول لك البنات لا سعداتك هكا هكا. راه البنات راه ماشي يوميا، راه مرة كديري واحد الشهيوه هكا لوليداتك ولا بد حتى نتوما. المهم غادي نبداو المقادير على بركة الله. عندي كيف كتشوفوا زلافه ديال دقيق فرص وزلافه ديال الفينو، وعندي راس معلقه ديال الملحة وراس معلقه ديال السكر، السكر اختياري على حسب التحمير فقط. وعندي الخميره البنات، عندي 2 معالق صغار. دابا البرد غديروها البنات معلقه كبيرة. المهم نتوما راه غتعرفوا عينكم ميزانكم، وغتجمعوها بالماء دافيه البنات باش غادي تجمعوها. اللي بغات تجمعها بالحليب مزيان، اللي ما عندهاش راه غير الماء دافي راها كافي. وبالنسبة حتى البنات اللي ما بغات دقيق فرص ما ديروش، وديري دقيق فرينه البنات داك الابيض ديرو وتعجن به راه غيخرجوا فنيونين. صافي البنات. المهم البنات هذه كتجي سهلة وزويونه، راه فايته حطها في القناة، كتجي صراحة بنينه. هي الصراحة الا درتوهم في الفران كيجيوكم ساهلين انك هكا داك التقليب هكا في المقله وكطيبوه هكايا، فهمتوا. اما الا درتوهم في هكايا كاين اللي ما كتكون البوطه عندها خاوية ولا شحال بزاف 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 ديال الامور، ولكن هكايا كيوجدوا الصراحة زويونين البنات. انا درتهم وعجبوا وليداتي وتبارك الله. هاد جوج زليفه البنات راه حطوا الخير. المهم نتوما على حسب الافراد ديال الاسرة ديالكم. كيف شفتوا البنات العجينة راه درت واحد الليكه خفيفة ودرتها البنات، جمعتها هكا بالزيت صافي، درتها كويرات ما خليتهاش البنات تخمر. كيعجنتها نيشان درتها كويرات هكايا، وكيف كتشوفوا في هكايا في البلاطو كندهن بالزيت وكنحط. ملي غادي نكمل البنات غادي نغطي عليهم، غادي نخليهم يرتاحوا، وغادي ندوز نمشي نوجد الحشوه. صافي البنات غادي ندوز نوجد الحشوه ديالي. بالنسبة للحشوه البنات كيف قلت لكم اختيارية اللي عندكم البنات. عندكم شوية ديال الدجاج مثلا، داك عندكم دجاجه وفيها داك الصدر، احتفظوا بهذاك الصديري شوية منه، قطعوه وديروه في ميكا وحطوه في المجمد، احتفظوا به ملي تبغوه هكايا تسلوه وتعمروا به. كيف كتشوفوا انا راه درت داك ال hachoir هادي ديال الميكا ولا عندكم ديال الضو، قصوا ديك البصله مزيان بحال هكا وضيفوا معها زيت، المهم زيت المائدة وشوية الملحة، وديروا البنات هذيك البصيله تشحر، وعاد هكا ديروا الكفتة. الكفتة البنات انا راه جبت 10 دراهم، راه فرقتها على جوج باش تكونوا عارفين. صافي غادي نشحرها مع ديك البصيله، وانتم تضيفوا لها كي قلت لكم اللي عجبكم في الخضر اللي عجبكم. كيف قلت لكم البنات، اولا la dinde مثلا درتو القطبان ديال la dinde وخليو واحد شوية عزلوهم هكا، كل مرة عزلوا شوية ملي تبغوهم تلقاوهم. كيف كتشوفوا البنات هنايا عندي الخيزو حكيتو الحقيقة رقيقه باش دغيا هادشي كلشي يطيب ليا، ما ياخذش معايا بزاف الوقت. غادي نمزجهم معاهم مع بعض، وغادي نجيب كورجيطه حتى هي محكوكه في الحكاكه الرقيقة وغادي نمزجها معاه. بالنسبة للتوابل البنات عاد دابا كنضيف التوابل، ما كنضيفهمش في الاول لانها ما كتحرقهم مع الزيت ما كيبانوش. دابا ضفت القزبر ومعدنوس خضرين. غادي تضيفوا التوابل، غتضيفوا الابزار، الملحة، لا الملحة ضفناها في الاول، الابزار، الحرقوم بلدي، التحميره، شوية ديال القرفه، بغيتو الكمون ديروا لكم الاختيار، وبغيتو شوية سكينجبير ديروا، والقزبر يابس البنات اللي عندكم القزبر يابس مطحون راه واعر البنات، ضيفوه ديما يكون عندكم في التوابل. صافي غتمزجوا المكونات مع بعض جيدا حتى ينسجموا، وغتضيف لهم شوية ديال الماء، غير شوية، وتسدوا عليهم ينشف داك الماء. صافي طفيو عليه، اصلا راه طاب، راه كلشي رقيق. ملي كيطيب كلشي كنطفي عليها البوطه وكندير عليها هكايا هذه الشعرية الصينية مقطعه. المهم اللي خلاكم الاختيار اللي بغيتو، وشوية ديال الفرماج احمر، ماشي شي حاجة كثير، لا عندكم كثير ضيفوا راه كيجي زوين الصراحة الا كان كثير. صافي البنات غادي ندوز كيف شفتوا الكويرات كلهم ارتاحوا، غادي نديرهم هكايا فوق سطح العمل، نمددهم هكا بالزيت. البنات راه كتمددوهم شوية، مددوهم مزيان، ما تمددوهمش هكايا شوية غليوضين باش ما يجيكم شوية غليظ. هي راه ما كتجيش معجنه نهائيا البنات، ما كتجيش معجنه، ولكن من الاحسن يستحسن انكم ديروها كرقيوقه باش يجي داك السمك ديالها زويون كي غادي تشوفوا كي وريتكم في الاول ديال الفيديو. صافي غادي تعمروا في النصف ديال الدائرة وغادي تسدوا عليها هكا. صافي كنستعن غير بالزيت فقط وتبداو طيبوها البنات عادي جدا. بالنسبة للطياب ديالها كتاخذوا المقله هكا اللي ما كتلاصقش، انا عندي هذه كبيرة دهنتها بشوية ديال الزبدة وغادي نستف فيها هذوك الفطائر ديولي وغادي نديرهم فوق البوطه. غادي نقاس عليهم البنات البوطه يطيبوا على خاطرهم، نتحمروا من التحت ونعاود نقلبهم بحال كطيبوا الخبز عادي. وهكا نتوما كتقلبوا من الجوانب تطيبوا لكم كلهم. الا عندكم مقيله كبيرة ضيفوا 3 4 وانتم هكا طيبوا وغاديين. صافي البنات غادي نبقى على الطريقة حتى نكمل الكمية اللي عندي كلها. سرعت الفيديو باش ما يجيكم المهم ممل، نكمل كلشي الكمية اللي عندي. وانا في نفس الوقت كنعمر وراه كنطيب في المقله، كنعمر وكنطيب في المقله حتى نكمل الكمية اللي عندي كلها.